عليكم شباب، شكرا معكم علي. اليوم نلعب باب الطيور في روبلوكس. طبعا أنا كنت أصوركم ويخرب، ويلا يبدي. يا حيوان بلانة، يمكن عجبني الدجاجة ولا لا. المو حلوة. ننزل نروح الثانية وتقولوا قناة علي وباعوا ريشي، وبين اختار هذا الحيوان هنا، اختار هذا الحيوان وادوس هذا احس شكله مو حلو. يلا سلموا بخدمتي. يلا طبعا هاي العلامة مو تقولوا بس احنا ضعيف، هاي كل العالم انتوهيت كلهم هي مو على بنت ضعيف وسلم على وشاركينك. يلا ماكو صوت حقه بس صوت اللعبة اني. المهم يلا نمشي. طبعا هو اسرع حيوان باللعبة بابا الطيور. انا اجمع الطارب الى الفيرج كبرى صقر ما اعرفه. احسوا عليكم والموت النار. انا احسه هذا منه ايه هذاك. لا مو هذا. انا احس هيك ايش قاعد يعيش فكم شو قاعد شكلي. راح ادوره شلون امشي. وين هو بفكر حبة تسجيل هنا. وين هو يا اخي. يمكن هنا نلاقو او مالي يقعد وسيخبط. نشوف العيش مالي. ايش المهم هذا عشبن. لا مو عشي. تقول بسكويت ناخذ موزة لو شلنا بيه خفي خيس وعيك لونها الجهال. يمكن هنا اتذكر اوه تقربت. اتذكر كان هناك والله متأكد هنا الشيء الثاني كله اجي هنا. هناك حسب هاي. وقفوا اكو خشبة هنا. اي اكو. يلا وصلني. توجهت لي. هذا الفلامينغو بس عليه يسميه الفلامينجو. والله كنت بقول تعليقات ياها فلامينجو لو الفلامينغو. الخشبة الثانية كان راح تبيع خشبة. وش اسمه الحيوان؟ بس حبيت كذا. نشيل عصفور هيك موزة وتجيبوا باكي وهسه نرجع لكم. طبعا انا حبيت اقول لكم شيء. لا تسوي لايك ويلا نبدي. نسيت اقول لكم شيء. انا بعدين الحين كان اسوي هذا الحيوان نوبل 2000 احسه. بس خليني اكمل مع هذا الحكي. احنا عسوي هذا حوض مال سمك وراح اصيدكم من صدق هذا يومنا قاعدين نسوي بيه وقاعدين نعدل وقاعدين نتعب وكل شيء تعبنا على مودي. عشري شباب. طبعا لقيت شيء ابني ما تراجع. هذا الطبيب هاك العلاج هذا لازم تشربينه. خل نروح.
يلا هذه الكل عمودي رسالة. طبعا هذا مقطع قصير راح اسويه مو بالالف هاي الدعامة مشتري اخوي. وين بني انت تطير الطرياق. ماما هذا الطرياق شربه ماني طبت يا بك نعامي. حبيتك لكل شيء وإن شاء الله وصلنا هذا المقطع. لا تنسوا لايك واشتراك والكومنت والشير والإشعارات ومع السلامة. وقفوا شوية. باي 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 باي.